Bonjour à tous, bienvenue sur ma chaîne, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, je vais préparer un gâteau en forme de cœur aux fruits exotiques. Vous allez trouver les ingrédients dans la barre d'infos. السلام عليكم، مرحبا بكم في قناة اش ام ديليس. نتمنى تكونوا على خير. اليوم ان شاء الله غادي نحضر واحد التورته على شكل قلب بالفواكه الاستوائيه، نتمنى تعجبكم. واول حاجه غادي نحضرها هي الجينواز. جو بريباري لا جينواز. غادي نحتاج 5 ديال البيضات، لي زو، 150 غرام ديال السكر، لو سكر، 150 غرام ديال الفرينه، لا فارين، رشه ديال الملح، une pincée de sel. في واحد الاناء غادي نوضع البيض dans un bol. Je vais casser les œufs. نضيف ليهم السكر. Je rajoute le sucre والرشه ديال الملح، لا بانسي دو سيل. غادي نخلط هاد المكونات مزيان حتى نحصل على واحد الخليط ابيض، وغادي تباع في الحجم ديالو. Je dois obtenir un mélange blanc et qui triple de volume. وعاد غادي نضيف الفرينه على 2 ديال المرات بواحد الغربال avec un tamis. Je vais rajouter la farine en 2 fois. ومن الأحسن نستعملوا الربل اليدوي وغير بشويه بحركات دائريه باش البيض ما يعاودش يهبط. Et avec un fouet, on va mélanger la farine avec le mélange des œufs. Il faut faire tout doucement pour ne pas casser les œufs. انا واخا كتشوفوا مسرعه الفيديو ولكن راه كندير غير بشويه، يعني ضروري نديرو بشويه حتى نخلطوا الفرينه مع الخليط ديال البيض. خديت واحد البلاك ودرت فيها الورق ديال المطبخ ودهنته بالزبده، وغادي ندير الجينواز ديالي. Sur une plaque, je vais mettre le papier sulfurisé beurré et je vais mettre mon mélange. J'ai préchauffé le four à 180 degrés et je vais enfourner ma génoise 12 minutes. سخنت الفران على 180 درجة وغادي ندير فيه الجينواز ديالي لمدة 12 دقيقة. في هذا الوقت هذا غادي نحضر واحد الكاناش بالشوكولات الابيض. جو بريباري لا كاناش مونتي او شوكولا بلون. غادي نحتاج 400 غرام ديال الكريمه السائله و200 غرام ديال الشوكولاط الابيض. Dans une casserole, je vais mettre 200 ml de crème fraîche. واحد الكاسرول غادي نوضع 200 غرام ديال الكريمه السائله نديرها تسخن. الكريمه اللي كانت فوق النار زدت عليها واحد مبشور ديال الحامضه باش تهرس لينا الحلاوه ديال الشوكولاط. Avec la crème, j'ai rajouté un zeste de citron. بعد ما سخنات غادي نكبها على الشوكولاط الابيض. Je vais verser la crème chaude sur le chocolat blanc. غادي نخلي واحد شويه حتى يذوب ليا الشوكولاط وعاد نحرك مزيان هاد جوج العناصر باش الشوكولاط يذوب. Je vais attendre un petit peu. Après, je vais mélanger la crème avec le chocolat. غادي نضيف 200 غرام ديال الكريمه السائله اللي بقات ليا اللي خليتها بارده. جو راجوت لا كريم ليكيد froide. Je mélange bien et je filme au contact.
بعد ما دار ليا الشوكولاط وتنسجموا ليا العناصر، غادي ندير واحد البلاستيك الغذائي نلصقو على الكريمه باش ما تكونش عندي واحد الكوش، وغادي نخليهم في الثلاجه على الاقل 4 ديال السوايع. Je vais les mettre au frigo au moins 4 heures. Pour moi, je vais les laisser toute une nuit. بالنسبه لي انا غادي نخليهم ليله كامله. وهنا وجدت عندي الجينواز ديالي، غادي نخليها حتى هي تبرد تماما، عاد نقطعها على شكل قلب. Ma génoise est prête. Je vais la laisser complètement refroidir et je vais la couper en forme de cœur. ودابا غادي نحضر الكريمه ديال المونغ. Je vais préparer la crème de mangue. عندي المعجون ديال المونغ، la purée de mangue، وعندي 80 غرام ديال السكر، لو سكر، 3 ديال البيضات، لي زو، عندي معلقه كبيره ديال مايزينا، لا مايزينا، وعندي 50 غرام ديال الزبده، لو بور. خديت واحد الكاسرول درت فيها المعجون ديال المانغ. Dans une casserole sur le feu, j'ai mis la purée de mangue à chauffer. وفي واحد الاناء وضعت البيض مع السكر. Dans un bol, j'ai mélangé les œufs avec le sucre. غادي نضيف ليهم المايزينا. جو راجوت لا مايزينا. نخلط هاد المكونات مزيان. من بعد ما سخنت ليا سخن المعجون ديال المونغ، غادي نضيفو لهداك الخليط الاول. Je verse la purée de mangue sur le premier mélange. ونعاود نرجعهم للكاسرول. Je vais les remettre dans la casserole et sur le feu pour obtenir une crème. غادي نعاود نرجعهم فوق النار مع التحريك المستمر حتى نحصل على واحد الكريمه اللي تكون عاقده كما كتشوفوا معايا. نضيف لهم الزبده. Je rajoute le beurre à ma crème qui est bien épicée. غادي نخلط مزيان. بالنسبه للمعجون ديال المونغ خديت غير واحد النص ديال المونغا، قطعتها مزيان وطحنتها. وضعت الخليط ديالي في واحد الزلافه. Je mets mon mélange dans un bol. درت ليه البلاستيك الغذائي ونعاود نخليه حتى هو في الثلاجه. Je mets mon mélange au frigo. قطعت الجينواز على جوج ديال القطع الشكل ديال القلب باش نكون جوج ديال الطبقات. J'ai coupé ma génoise en deux parties en forme de cœur pour faire 2 étages. ودابا غادي ندير المونتاج ديالي. كما شفتوا قطعت الجينواز، خديت واحد الورق درت فيه الشكل ديال القلب وقطعت به الجينواز ديالي، وخديت واحد القليب واحد اخر صغير ودرت واحد القليب من الداخل avec le papier. J'ai dessiné un cœur et je coupe ma génoise en forme de cœur. وهنا سقيتو بواحد السيرو اللي حضرت بالماء والسكر وعصير ديال الحامض avec un sirop que j'ai préparé avec de l'eau et le sucre et le jus de citron. Je vais arroser ma génoise. وبالطراب الكهربائي غادي نطلع الكريمه اللي خلطتها مع الشوكولات حتى نحصل على واحد لاموس. Et avec le batteur électrique, je vais monter la crème, la ganache montée. ملي نحصل على واحد لاموس نحبس باش الكريمه ديالي ما تخسرش ليا. Une fois on a une mousse, il faut arrêter de battre pour ne pas
غطي نوتر غاناش. غادي نديرها في واحد البوش. Je vais mettre ma crème dans une poche et je vais la placer au frigo le temps de préparer l'autre crème. الكريمه حتى هي ديال المونغ من بعد ما ضربتها شويه غادي نديرها حتى هي في البوش. La crème de mangue, je vais la mettre dans une poche et je vais commencer ma décoration. كما كتشوفوا معايا درت الكريمه ديال الكاناش مونطي ومن بعد غادي ندير الكريمه ديال المونغ. Je vais alterner les deux crèmes. نحط عليها الطبقه الثانيه ديال الجينواز. Je vais mettre le deuxième morceau sur la crème et je vais continuer à alterner les deux crèmes. غادي نعاود ندير نفس الطريقه اللي درت في الطبقه الاولى. وغادي نديرها في الثلاجه تقريبا 10 دقائق قبل ما نبدا التزيين ديالها. Je vais la mettre au frigo à peu près 10 à 15 minutes avant de commencer ma décoration. وكما كتشوفوا معايا الفواكه الاستوائيه باش غادي نزوقها. La mangue, l'ananas, les fruits de la passion et les kiwis, les macarons. Et pour la décoration, ça reste juste un petit modèle. بالنسبه لهذاك الورد كنديروا ليه واحد البلاستيك بالتحت. Vous pouvez décorer selon vos goûts et votre imagination. بطبيعه الحال هذا كيبقى غير واحد المثال بسيط. تقدروا تزينوا الطورطه ديالكم على الشكل اللي بغيتو. وانا خديت واحد الفروي ديال الباسيون ودرتو من الفوق ديال الطورطه وغادي نستمر في التزيين. كما كتشوفوا معايا الطورطه ديالي وجدات. الشكل ديالها رائع والمذاق اروع. نتمنى تعجبكم وتجربوها، ولا جربتوها ما تنساوش تردوا عليا الخبر. دمتم في رعاية الله، والسلام عليكم.